Bye. هذا الفنان الشهيد الجزائري الذي زاد وترعرع في مدينه طهران واعطى لموسيقى الراي اعطاها سمعه عالميه ولا دروك كثقافه تاع الغرب الجزائري وكذلك ثقافه جزائريه لانه انشرها في كل نواحي الوطن وكذلك على شان انترناسيونال دونك حنايا هذا لانيفيرسير اللي رانا دايرينه له باش نكافحو النسيان باش حسني ما يتنساش وحنا راكو تشوفوا بلي هذه 30 عام من اللي توفى الله يرحمه بصح مازال راه حي معنا في قلوبنا وكذلك كذلك دروك تمشي للجامعه تسمع حسني تمشي لوطوبيس ولا ترام ولا الطاكسي ولا المطعم تسمع حسني هذا الشيء خارج عن العاده في الثقافه الجزائريه ما كانش الى يومنا هذا فنان والجزائر وما ادراك ما الجزائر خرجت فنانين كبار ما كانش فنان الى يومنا هذا 30 عام مور الوفاه تاعه مازال السيد هذا حاضر معنا والسيد هذا الله يرحمه اعطى كذلك الدم نتاعه لوطنه اعطى الدم نتاعه لغومبيطا اعطى الدم نتاعه لوهران واعطى الدم نتاعه للجزائر الدم نتاعه راه الثقافه الجزائريه أه واجب باش كل عام نحيوه ونحيو الاطار تاعو الاغاني تاعو العقليه تاعه مع الشعب الجزائري دولة تاعنا تخمم في حاجه كاع رانا متبنينها يعطيو اسم تاع شارع ولا تاع طريق على الشاب حسني انه راه عنده اون ديكس اون ناسيونال لوردر دو ميريت ناسيونال عاشير وهذه يعطوها للفنانين ولا للناس اللي ضحوا بالاسم نتاعهم على الجزائر وعلى ثقافتها حسني ككل شاب جزائري لانه هو نهار اللي مات مات مولا 26 عام وحسني من مات احنا نقولوا بلي كان ان سامبول آه رمز للشبيبه الجزائريه وحسني كشاب الموسيقى تاع الراي عطاها بسمه عالميه وبسمه هنا عندنا في الجزائر انا كنت قلت لهم باللي حسني الله يرحمه ويوسع عليه دخل الراي مع الباب العائلات تاع الاباء والامهات والابناء كانوا يتصنتوا له الى يومنا هذا وحسني ضربك ما كانش الشبيبه هذه اللي راهي تاع هذه ما شافتش حسني وما عاشتش مع حسني بصح رايت تتمتع بالاغاني نتاعه ما تنجميش تخ... تخيري لا تبكيش ولا البيضامون أمور، حسني كاع الاغاني تاع سيدي سوكسي <applause> <applause> الانسان يقولك مستحيل الا يقتلوا حسني بصح ذلك الانسان يقولك لا اله الا الله كل نفس دائقه دائقه الموت السيد هذا توفى رحمنا عليه حضرنا له الدفينه نتاعه ونطلبوا له الرحمه والمغفره يا ربي